رب زدني علما. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. لا بأس طهورا إن شاء الله. اللهم اجعله طيبا نافعا. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. سنسأل الله لنا ولكم العافية. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله. اللهم اغفر لي الكثير من معاصيك واقبل مني اليسير من طاعتك. رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.